كاين خوتي نلقاو هدايا ال capteur، capteur يجي في vilebrequin، يركب هنا في ال pignon هدايا، تخش la dent هدايا، la goupille هذه اللي كاينه في ال pignon هنا، تخش في ال trou تاع هذاك الصغير باه يجي قد قد، parce que عنده هو اللي يمد باه يديماري la pompe à essence. هدايا هذا لو كان يعودوا السنين تاعو عوج، ينجموا يتوشيو في ال capteur لهنايا، يفسدوا ال capteur، تولي طوموبيل ديراتي. كاين واحد الاخ سقساني على بيكانتو، هو باين عنده la chaîne مديكاليا، عنده la chaîne مديكاليا 200%. راني بعث له ويقدر، parce que البيكانتو aussi فيها capteur كيما هذا. لو كان تعود سنة مكسرة ولا عوجه تجرح له ال capteur هدايا، يولي يودر ال courant، الطوموبيل ديما تقعد ديراتي الطوموبيل. ال capteur هذا il faut pas يكونوا السنين عوج لهنايا، و toujours كل ما نحلوه نيطوايوه aussi، parce que يحكم الخماج لورا تاع la chaîne، نيطوايوه باه ما يقعدش الخماج فيه، يولي يعمل لنا les ratés. نجم الطوموبيل تولي تكوبي ساعة ساعة ولا تعمل شغل dératage خفيف خلاص. نغسلوه كيما هكا ب l'essence، راني غسلته منظف مليح هذايا باه نركبو. نشكر الاخ اللي سقساني على البيكانتو تاعو، كون جا قريب كنت نجم نشوفها له وما كاين حتى مشكل. هاو ال capteur كيف يجي هارب légèrement على ال capteur تاع pignon هدايا، يجي هارب على ال capteur légèrement، باه كي يدور يمد يكابتي معاه ما بين السنين هذوما، يمد ال courant. هاي كيفاش تجي، وبارك الله.